قال ضمني عندك يا جداه في هذا الضريق، علني يا جد من بلوى زماني أستريق، ضاق بي يا جد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكت. جد صف العيش من بعدك بالأكدار شيب، فأشاب الهم رأسي قبل أبان المشيب، فعلى من داخل القبر بكاء ونداء بافتجاع يا حبيبي، يلا وياي، ونداء بافتجاع أنت يا ريحانة القلب حقيق بالبلاء، إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل بالذي قد أقبلا، فاتخذ درعين من صبر وحزم سابق، ستذوق الموت ظلما ظامئا في كربلاء، وستبقى في ثراها عافرا منجدلا، وكأني بلئيم الأرض قد على صدرك الطاهر بالسيف يحز الوجه، ألم مناد وإماماً.